مين هي اللي فتحت لي؟ بنت خالتها، بنت عمها. أول مرة أشوف الوجه هذا. الله يعيني بده ياخذها. مين هي؟ فتحت الباب وراحت. مين هي فتحت الباب؟ ارجع ادق الباب ولا؟ وين راحت هي؟ صار 12 الظهر، تأخرت على شغلي، عندي 4 ساعات. كيف هالشي؟ ما أنا هربت هريبة بس عشان أجي أشوف خطيبتي، بس تأخرت. وين راحت؟ وين راحت؟ تأخرت كتير. وين دخلت؟ يا حياة، حياة، أصرخ أعيط شو؟ بيتهم حلو ما شاء الله. بس بدي أعرف نفسي، أعرف مين هي اللي فتحت لي الباب. معقول جارتهم؟ كان جارتهم. يخرب بيتهم مثل الجربوع. أول مرة بشوف وحدة لا اعتراض على خلق الله، بس بشعة بشعة. مين هي؟ تأخرت. وين هي؟ تأخرت كتير. نفسي أعرف مين اللي فتح لي الباب. شو هالجمال هاد؟ يقبري قلبي. بس بدي أسألك، مين فتح لي الباب؟ مين فتح لي الباب؟ تفضل تفضل. تعي لهون، مين فتح لي الباب؟ فهميني. مين فتح لك الباب؟ بنت عمي، بنت عمي. عمي يخرب بيتها ما أبشعها. لا لا لا، والله هي اللي بده جمال ياخذها. جمال الروح والجوهر. بلا روح بلا زفت يا عمي. تفضل تفضل، اسوي لك شاي قهوة. لا تقولي لي هي بدها تعمل لنا شاي. يخرب بيته ما بشع، حراجع قبل ما اشرب الشاي. لا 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 لا، ما راح تسوي هي. لا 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 لا، اول مرة بشوف الوجه هذا. كيف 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 هي؟ مين بده ياخذها هي؟ كيف؟ لا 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 لا، حرام حرام حكي عن مو الناس. حرام والله ولا حرام. شيء، مو حرام. يخرب بيته ما ابشعها، اول مرة بشوف هيك. بس كأنه في شبه بينه وبين خطيبتي، خلق الشبه 40، بس بشعة.